أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فعصرن به نقعا ووسطن به جمعا جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر في القبور وقتل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. माशाअल्लाह. अभी मोहम्मद का नंबर है जी. माशाअल्लाह मोहम्मद आप शुरू करें. अऊज़ु बिल्लाहि. हाँ जी शाबाश. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. अभी आपने वाला आदियात सुनानी है बिस्मिल्लाह पढ़ के. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا शाबाश शाबाश. फवसतन बिही जमआ. ما في القبور. शाबाश माशाअल्लाह माशाअल्लाह. बिस्मिल्लाह. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم صيدا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم ठीक है माशाअल्लाह. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدع اليتيم فلا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم الذين هم يمنعون الماعون. ठीक है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم الذي أطعمهم في صدورهم الذي أطعمهم من جوع. अभी मोहम्मद सुनाएंगे माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाबाश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिईलाफि कुरैश। ऐसे فيعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. إنا أعطينا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وإن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما أعبد ما ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما عبدت لكم دينكم ولي دين. شاباش ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.